تأخرنا، النادي رح يسكر. يا ريت يسكر ويسكر الصبح على الرقص. ليش عم تحكي؟ مبسوطة. لك شادي رح توقعني؟ أنا كم مرة قلت لك بس كل مرة قلت خاف من شيء. بس ركي حالي. شادي. حبيب ولا شادي؟ عم بتذكر أيام الجامعة وقت اللي كنا عم نقدم على المفاضل. تخيلي على الصبف. لو ما شفتك أقنعتيني أدخل أدب فرنسي كنت بجوز هلا. محامي؟ تخيلي قديش كنت سئيل. ولساتك. شكرا. بعدين شو بعمل لك؟ أنت اقتنعت معي بسهولة. ما تعمل شيء. بس خليك معي ما تتركي. عايشة حالة حب معك وأخداني وصعب إنها تتكرر تاني وبعيشها لو أنت بعيد أو قدامي. وأخيرا الأيام رضيوا علي، أخيرا جه يا حبيبي يوم لي ارتاح من قسوة أيامي. سيبني أسرح فيك شوية وانسى أيام ضاعوا من